هذا احلى فندق بجزيره كيش، 7 نجوم. تعال اقول لك شنو الشغلات المجانية تحصلها اذا حجزت بهذا الفندق. شوفوا لي جمال هاي الغرفة، توقع الحمام مباشرة ويا الغرفة. واي شخص راح يحجز بهذا الفندق راح يحصل تذكره طيران مجانية two way من بغداد الجزيرة كيش. تابع الفيديو، شوف شنو الشغلات المجانية بعد. وحتى سبا للنساء وللرجال موجود بداخل هذا الفندق. كل الجولات السياحية مجانية اذا رحتوا بهذا الفندق. بس شوفوا لي جمال السواحل بداخل جزيرة كيش. حتى مسبح بالسطح مال الفندق موجود. بس شوفوا لي ال view مين، شوفوا لي اياه، شوفوا لي ال view. والله اجواء كلش حلوة من داخل جزيرة كيش. بس شوفوا لي الاجواء. حتى هاي الرحلة مجانية من ضمن الجولات السياحية اذا حجزت بهذا الفندق. هذا الفندق البوفيه الصباحي باكلات متنوعة وباكلات حسب الطلب اللي تريده انت. احلى شيء تتريق بهيك اطلالة جميلة. شوفوا لي جمال الاطلاله من غرفة النوم من الفندق. والله العظيم شخصين راح نربح سفره مجانية مدفوعة التكاليف 5 ايام بجزيره كيش. كل اللي عليك بس اكتب بالتعليقات شركة طريق الافق. اهم شغله تكون ضايفني وتكتب لي هاي بالتعليقات، سوي مشاركة الفيديو وراح تربح ويانا سفره مدفوعة التكاليف بجزيره كيش لمدة 5 ايام. بعد شو تريد؟ وبالتوفيق للجميع.